Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله غتشوفوا معنا لا لوسون نيميرو 6 من لي لوسون دو لونغ. هاد لا لوسون اللي هي تري امبورطونت واللي ديما كتحط في ليكزامان ريجيونال واللي ساهله بزاف، يعني النقطه ديالها ما خاصكمش تضيعوها. دونك لا لوسون هي لي فيغور دو ستيل. لي فيغور دو ستيل اللي كينقسموا ستة ديال الانواع. هاد ستة الانواع ماشي مهم تعرفهم، ولكن اللي مهم هو تعرف تفرق بين لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في كل نوع، حيت كيكونوا متشابهين الى حد ما، ولكن لا ركزتي غتعرف بلي راه كاينه اون ديفيرونس بيناتهم وهي اللي كتحدد اين وحده غتستعمل. دونك نبداو بالنوع الاول اللي هو لي فيغور فونديسيون لانالوجي اللي فيه لا كومباريزون لا ميتافور لا بيرسونيفيكاسيون الى ليغوري. هاد ربعه لي فيغور ستيل هادو كلهم عندهم علاقه بالتشبيه، يعني القاسم المشترك بيناتهم انهم كلهم عندهم علاقه بالتشبيه اولا مشتقين من التشبيه، شي حاجه بحال هكا. عندنا لا فيغور ستيل الاولى هي لا كومباريزون. لا كومباريزون اللي كتعني المقارنه بالعربيه، كتكون عندنا ملي كنقارنوا بين واحد جوج الحوايج. هاد جوج الحوايج هادو كتكون شي حاجه، يعني شي قاسم مشترك بيناتهم، وكنستعملوا فيها اداه التشبيه. وركز معايا مزيان هنا، ملي كنقول لك اداه التشبيه راه ماشي بالضروره كوم، ولكن يقدر تكون دو ميم ان سيكو سومبلابل اباري وكاينين بزاف يعني، ولكن هادو هما اللي كيتستعملوا جينيرالمون، هادو هما اللي كيكونوا بزاف. دونك نشوفوا هاد لي دوز اكزومبل اللي عندنا. قال لك في ليكزومبل الاول كريون نو بو با ايفيتي سو روغارد كوم لا لام، يعني كريون ما يقدرش يتجنب هاد النظره بحال الشفره. بين قوسين هنا كانت اونتيغون كتشوف فيه يعني بحال واحد النظره بحال كاعيه عليه، مثلا في شي واحد كيكع عليك كيشوف فيك واحد النظره بحال قلتي معبس عليك، وهادي كيكون كيشوف فيك واحد النظره في شكل وهكا كانت كتشوف فيه. قال لك زعما كريون ما يقدرش يتجنب هاد النظره بحال الشفره، يعني النظره ديال اونتيغون. هنا شبه النظره ديال اونتيغون بالشفره واستعمل لوتي دو كومباريزون اللي هو كوم. باغ كومبل الثاني قال لك سون غاد ايباري او غاد دي ستاتوي، هنا شبه النظره ديال شي واحد النظره ديال التماثيل، ولكن ما استعملش كوم. باغ كونتر استعمل باغي راه كما قلت لكم يقدروا يكونوا حدا من هادو، غير عقلوا على هادو راه هما اللي كيكونوا بزاف. دونك ندوزو لا ديزيام فيغور ستيل هي لا ميتافور. لا ميتافور دايره بحال لا كومباريزون، غير هي ما كيكونش فيها لوتي، يعني كتكون ديك الاداه ديال المقارنه اللي دوينا عليها في الاول، اللي قلنا باللي راه يقدر تكون كوم ولا باغي ولا شي وحده اخرى، كتكون غائبه في لا ميتافور. كما عندنا في هاد لي زيكزومبل هادو. قال لك في ليكزومبل الاول الى ان تندغز، يعني عندها بشره ديال الورده. هنا راه شبه البشره ديال شي وحده بالبشره ديال الورده، ولكن ما استعملش لوتي دو كومباريزون، ما استعملش الاداه. باغ كونتر قال الجمله ديريكت بلا اداه. وفي ليكزومبل الثاني قال لك سيت فامي تون فيسبير، يعني هاد المراه هي افعى. هنا شبه شي مراه بالافعى، مثلا يقدر تكون شي مراه شريره شبه بالافعى، ولكن اللي مهم هنا هو انه ما استعملش لوتي دو كومباريزون. باغ كونتر قال الجمله دارت التشبيه ديالو بلا اوتي. دونك ندوزو لا تخوازيام فيغور ستيل هي لا بيرسونيفيكاسيون. لا بيرسونيفيكاسيون كتكون عندنا ملي كناخدو واحد الفكره اولا واحد الحاجه وكنعطيوها لي كاركتيرستيك ديال بنادم، يعني المواصفات ديال بنادم. مثلا فاش كنقول لك لو فون فراب لابورت، يعني البرد كيدق الباب. واش البرد كيدق؟ الصراحه راه ما كيدقش، راه بنادم اللي كيدق، ولكن هنايا خدينا البرد وعطيناه المواصفات ديال بنادم، يعني داك الدقان راه صفه ديال بنادم وعطيناه البرد. دونك نشوفوا ليكزومبل الاول. قال لك لو سولي ساميزي افير دي زومبر، يعني الشمس تتسلى بصنع الظلال. واش الشمس صراحه كتسلى؟ واش ساميز؟ واش زعما كتستمتع بصنع الظلال؟ لا راه ما كتستمتعش. ولكن هنا قال لك زعما بحال اللي قلتي عطيناه لا كاركتيرستيك داك الاستمتاع. شكون اللي كيستمتع؟ البشر. داك بنادم هو اللي عنده الحاسه ديال الاستمتاع، وهاد الحاسه هادي عطيناها الشمس. يعني هنا فين درنا اون بيرسونيفيكاسيون. وفي ليكزومبل الثاني قال لك سو سواري نو بارلي با، يعني هاد العشيه هادي ما هضروش معايا. هاد ليكزومبل هذا ماخذ من لاباط اميرفي ديال احمد السفريوي. ملي سيدي محمد حل ديك لاباط ديالو ولقى ديك دوك لي زوبجي اللي فيها، يعني دوك المسامر لي بوطون ايتترا، لقاهم بحال قلتي ولاو جماد، مشات منهم الحياه مابقاوش، يعني كيديو لذاك العالم ديال ليماجيناسيون ديال الاحلام كما كانوا كل حاجه. شنو هادي؟ هذا كيطير، هذاك كل واحد واش كيدير منهم، وكيبقاوش صافي. قال لك ولاو جماد، ولاو بحال دي زوبجي عاديين، يعني دي بوطون عاديين مسامر هادي عادي، يعني ما بقاش قادر يتخيل داكشي. داكشي علاش قال لك سو سوا غير مو بارلي با، يعني هاد العشيه ما هضروش معايا. واش هما اصلا كيهضروا دوك المسامر وداكشي؟ واش كيهضر؟ لا راه ما كيهضرش، ولكن عطيناهم اون كاركتيرستيك ديال ان اتر هيومان. ندوزو لا ليغوري. لا ليغوري كتكون عندنا ملي كناخدو شي حاجه ابستريت، يعني مجرده غير ملموسه، وكنرمزو ليها بشي حاجه ملموسه. مثلا فاش كنقول لك الميزان هو رمز العداله، العداله اللي هي شي حاجه ابستريت، يعني فكره مجرده، يعني ماشي شي حاجه كنقيسوها، كنرمزو ليها بالميزان اللي هو شي حاجه كونكريت. ولا فاش كنقول لك مثلا الحمامه البيضاء هي رمز السلم، ولا فاش كنقول لك القلب هو رمز الحب. عندنا هنا ان اكزومبل. قال لك لا فوشوز ا امبورتي تو لي فيو دي فيلاج، يعني لا فوشوز هي داك المنجل الاسود اللي كيتفرج في دوك الافلام ديال الرعب وداك الشيء، راه غيعرف اش كنقصد. فاش كيبان لك واحد الشخص لابس لك حلو، هز واحد المنجل اسود واللي ضربو، يعني شي واحد فاش كيقرب يموت كيجي عنده داك الشخص وكيضربو بداك المنجل. هنايا هادشي اللي كتعني لا فوشوز. لا فوشوز هي داك المنجل الاسود، يعني داك المنجل الاسود دا لينا كاع الشارفين اللي كاينين اولا كاع العجزه اللي كاينين في الفيلاج. واش داك المنجل الاسود داهم؟ لا راه لا الموت اللي داتهم، ولكن هنا
هاد لافوشوز هادي كتماتيرياليزي، يعني كتمثل لينا الموت، يعني كترمز للموت. هاد لافوشوز اللي هي شي حاجه ملموسه كترمز للموت، اللي هي شي حاجه ابستخيت، يعني شي حاجه غير ملموسه. كنتمنى تكونوا فهمتونا. دونك ندوزو للنوع الثاني اللي هو لي فيغور دو سيبستيتيسيون ولا دو رومبلاسمون. لي فيغور دو سيبستيتيسيون كيكون عندنا ملي كناخدو شي حاجه كنغومبلاسيوها بشي حاجه اخرى، يعني كنبدلها بشي حاجه اخرى. راه ملي نشرح هاد لي فيغور دو ستيل هادو راكم غتفهموا واش كنقصد. دونك نبداو بلا فيغور الاولى اللي هي لا ميتونيمي. لا ميتونيمي كتكون عندنا ملي كنبغيو ندويو على شي واحد ولا شي حاجه وكنستعملوا شي حاجه اللي كتنتمي ليه. يعني مثلا فاش كنقول لك لي غان فيكتور هيغو، يعني تقرا واحد لفيكتور هيغو، واش فيكتور هيغو غتقراه؟ لا، راه هنا كنقصدوا واحد لوفغ ديالو، يعني ولا واحد الكتاب ديالو، يعني شي حاجه اللي كتنتمي ليه. ولا في الاكزومبل الثاني فاش قال لك سقراط ابو لامور، يعني سقراط شرب الموت. واش الموت كتشرب؟ لا، راه هنا كيقصدوا لو بوازون اللي هو السم، ولكن راه السم راه الموت نيت هذيك، يعني شي حاجه قريبه ليه. دونك ندوزو لا دوزيام فيغور دو ستيل اللي هي لا سينيكدوك. لا سينيكدوك كتكون عندنا ملي كدويو على اون بارتي من شي حاجه ولا واحد الجزء من شي حاجه باش نقصدوها كامله، يعني لا بارتي بور لو تو و لو تو بور لا بارتي. مثلا فاش نقول لك شفت واحد المرسى عامر بالاشرعه، الاشرعه راه كنقصد بهم السفن، يعني اون بارتي من السفينه، واحد الجزء من السفينه. ولا كيما عندنا في ليكزومبل الثاني جينيور لو ديستان دون تيت سي شير، يعني كنكره المصيره ولا الوفاه ديال شي راس عزيز عليا. هنا الراس كنقصدو به اون بيرسون، يعني واحد الشخص. غير هنا دوينا على اون بارتي باش نقصدوه كله، يعني دوينا غير على راسو اللي هي بارتي منه، جزء منه، باش نقصدو الانسان كله، يعني واحد الشخص كله كامل. دونك ندوزو لا تخوازيام فيغور ستيل اللي هي لا بيريفراز. لا بيريفراز كتكون عندنا ملي كنبدلو شي كلمه بجمله، غالبا كيكون التعريف ديال ديك الكلمه. مثلا كيما عندنا في هذا ليكزومبل هذا لي تينيبر او لوندور، يعني دوك الظلمات اللي كنعسو فيهم، راه هنايا كتقصد الموت مثلا. وفي ليكزومبل الثاني قال لك لا تاخذوا لا نوي، هنا راه كيقصد القمر. دونك ندوزو لي فيغور دوبوزيسيون اللي هما لي فيغور ديال التعارض ولا التضاد، اللي فيهم لونتيتيز. لونتيتيز اللي كتعني اون اوبوزيسيون تري فورت اونتر دو تيرم، يعني واحد التعارض قوي ما بين جوج ديال لي تيرم، ما بين جوج ديال الكلمات. هاد جوج ديال الكلمات ماشي كيكونوا زعما وحده قريبه تكون متعارضه مع الاخرى، لا، كتكون يعني لونطونيم ديالها، المعارضه ديالها بامتياز. يعني راه كما عندنا في هذا ليكزومبل باري ايتو بوتيت سي لا سافريغوندور، يعني باري مدينه صغيره، هنا تتجلى عظمتها او لا هنا يتجلى كبارها. يعني راه بوتيت هو العكس ديال غون، ما فيهاش. ولكن لا رديتي معايا البال راه ماشي نفس التعبير. راه بدينا هنا باري ايتو بوتيت درنا فاصله، عاد زدنا التعبير الثاني اللي هو سي لا سافريغوندور. يعني راه ضروري في لونتيتيز شي حاجه اللي تفصل بين دوك جوج جمل، ما يمكنش يكونوا متلاصقين. الا كانوا متلاصقين غتكون شي حاجه اخرى، غنشوفوا من بعد. في ليكزومبل الثاني قال لك ايسي سيتي لو باراديس ايور لونفير، يعني هنا كانت الجنه وتما الجحيم. راه لو باراديس هو العكس ديال لونفير. ولكن لا رديتي معايا البال راه كاين هنا فاصله، راه ما يمكنش يكونوا متلاصقين، يعني ضروري تكون شي حاجه اللي كتفصل بيناتهم، بين هذا التعبير الاول والتعبير الثاني. الا بغيتي تكون عندنا لونتيتيز، الا ما كانتش شي حاجه اللي كتفصل بيناتهم راه غيكون لوكسيمور. ولوكسيمور قال لك دو تيرم انيغراماتيكالمون سوبوز بار لو سونس على لانتيريور دان ميم سانتاغم، يعني جوج ديال الكلمات اللي كيكونوا متعارضين بالمعنى ديالهم، يعني كيكونوا عندهم معنيين متعارضين، واحد منهم ضد ديال الاخر. كيكونوا متعارضين وكيكونوا مجموعين في نفس الجمله، يعني كيكونوا مجموعين في نفس التعبير، يعني ما كتكونش فاصله ولا شي حاجه، لا، كتكون نفس التعبير، ماشي بحال لونتيتيز. لا كانت الفاصله راه غتكون لونتيتيز. هذا هو الفرق بين لوكسيمور ولونتيتيز. كما غتشوفوا في هذا ليكزومبل هذا قال لك سيت اوبسكور كلاغتي كدوم دي زيتوال، يعني هذا النور الغامض ولا هذا النور المظلم الذي يسقط من النجوم. لاحظتوا معايا هنا راه ما كايناش شي فاصله بيناتهم ولا شي حاجه اللي كتفصل بين هاد جوج الكلمات، حيت اوبسكور هي مظلم وكلاغتي هي النور، يعني كاين تعارض بيناتهم ولكن ما كايناش شي حاجه اللي كتفصل بيناتهم، يعني داخلين في نفس التعبير. دونك راه لوكسيمور غادا، لو انه كانت شي حاجه هنا راه غتكون لونتيتيز، ولكن بما انه ما كايناش كنقولوا لوكسيمور. عافاكم ركزوا معايا، راه هذا هو الفرق بين لوكسيمور ولونتيتيز. في ليكزومبل الثاني قال لك انا مغفون، يعني حي ميت، راه الكلمه ديال حي هي العكس ديال ميت، ولكن هنا ما بيناتهمش فاصله، راه بيناتهم عارضه. وفي الفرنسي الا كانت عارضه بين جوج كلمات راه كيوليو كلمه واحده. عافاكم ردوا معايا البال، لا كانت عارضه راه هذه دابا كلمه واحده، راه ماشي جوج كلمات. في الفرنسي راه ماشي بحال العربيه، الا كانت عارضه بين جوج كلمات راه كيوليو كلمه واحده. دونك ندوزو لونتيفخاس. لونتيفخاس كتكون عندنا ملي كنعبروا على شي فكره بالعكس ديالها. مثلا نعطيك على سبيل المثال هنا، فاش مثلا كتمشي كتهرس شي حاجه وكتمشي عند باك كتقول ليه شوف الوالد راه هرست هادي، كيقول لك مزيانه ولدي، يعني راه مزيان، راه ماشي زعما باغي يشجعك هنا ويقول لك راه هرستي هادي وهادي، لا، بغا يقول لك زعما راه ما درتي فيها والو، ولكن كيوصل لك بالعكس ديالها. ولا مثلا فاش الاستاذ كيقول لك غير ما بقاش دير التمارين وراك غتنجح، راه هنا ماشي زعما بغا يقول لك لا الا ما بقيتيش كدير التمارين راه غتنجح، بغا يقول لك لا العكس، الا ما كنتيش كدير التمارين راه ما غاديش تنجح، ولكن كيوصلها لك بالعكس ديالها. نشوف لك واحد ليكزومبل اللي مقتضب من اوتيغون. فاش مشى كريون خلى الجثه ديال بولينيس في الباب ديال المدينه، خلاها يعني متعفنه وخانزه وهادي كياكلوا عليك كوربو وداكشي. مشى عند اوتيغون قال لها شوفي راه انا عزيز عليا شي حاجه تكون نقيه، وعزيز عليا شي حاجه تكون زوينه ونقيه وهادي، وقالت لي سي دو جولي سي دو بروبر، يعني هادشي نقي وهادشي زوين. هنا راه بغات تقول لي العكس ديالها، يعني راه داكشي راه والو.
في ليكزومبل الثاني قال لك اون بليس دو مونسونج لا دوطخ بالكاليتي، يعني من غير الكذوب راه فيها شي اخلاقيات زوينين. هنا بغا يقول لك زعما راه من غير الكذوب راه فيها شي حوايج خايبين اخرين، ولكن قالها لك بالعكس ديالها. دونك ندوزو لوكيازم. لوكيازم كيكون عندنا ملي كناخدو واحد جوج كلمات وكنقلبوهم، الاولى كنديوها لبلاصه الثانيه والثانيه كنديوها لبلاصه الاولى. كما عندنا في هذا ليكزومبل هذا il faut manger pour vivre et non pas vivre pour manger، يعني خاصك تاكل باش تعيش ماشي تعيش باش تاكل. الا لاحظتوا راه الاولى دينا لبلاصه الثانيه والاولى والثانيه جبنا لبلاصه الاولى. هذا هو لوكيازم.